كلاش خذني بعد، بنت كلاش خذني بعد. تشوف الدمع بالعين، ابكي على ناسي وهلي، ابكي على الطيبين. فدوى انا اروح ونذر الكل العراقيين. صورني بالكاميرا وثبتها صورة وصوت، صورني بالكاميرا، صور قبل لا اموت. ولو متت يا صاحبي شغل لي هالكاميرا، شغلها على التابوت. انا احب دجله الوفي، واللي يحب دجله يرفع ايده فوق هيك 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 بهالطريقه هيك. انا احب دجله، والله احب دجله الوفي، ومن الفرات اشرب وارتاح يا صاحبي في شوفه من نتعب. لا تشوفني ابتسم، انا الرمح بيه، مشتاق يا صاحبي الفيلم عراقيه، مشتاق يا صاحبي الفيلم عراقيه. ألف تحية لبرنامج أسمير العربي هذا في كندا، وللسيدة الفاضلة اللبنانية اللي تقود هاي العملية. وتحية بعد لأسميرنا، وبعد تحية لأسميرنا، بعد تحية يا ضميري وماي وجهي وضحكتي وضحكة أطفالي، يا أميري وكبريائي، يا شرف ما مثل غالي، يا ضمير الغربة هدت حيلي، يا نهار اللبح وحشة ليلي، تعبت من هاي الوجوه الباردة، والله محتاج الحضن كل والدة. فتحية لأسميرنا من خضيرات.